اللي سيارته تجي smart key، بصمة مثل هيجي، بين فترة وفترة، يعني حتى لو كل 6 اشهر، استعمل المفتاح الاحتياطي هذا فتح الباب مال السايق. عدم استعمال المفتاح فتح الباب راح يدمر الميكانيكية مال فتح الباب، راح تتراكم به التكلسات بسبب الغسل والأتربة الموجودة بالجو فيعطل. كل 6 اشهر استخدمه مرة، او كل ما تتذكر افتح بيه باب السيارة. اذا عندك بخاخ مزيت بخ بيه حتى تحافظ عليه وما توصل لهاي المرحلة. احد اصدقائنا تاركه فترة طويلة ما مستخدم المفتاح فوصل لهاي المرحلة، لان يجي يوم ويخلص battery ال smart key وانت بعيد عن البيت، ما يمك المفتاح الاحتياطي، وتحتاج تفتح الباب مال السيارة وما راح تقدر تفتح الباب. فأحسن ما تكسر جامة أو تروح تجيب أبو مفاتيح يفتح لك الباب، سوي هذا الإجراء الاحتياطي الوقائي. لا.